سلام البنات، ما شكون لاباس عليكم؟ اليوم صباح كري داكشي 20 من الفخام. جيت باش نجرب معكم كما ما قلت لكم في الفيديو اللي قبل هاد لي برودوي هادو اللي شريتهم باش نتستيو هاد لا مارك حيت رخيصه. سمعوا كنضرب بحال هكا باسكو يلاه فقت. دونك ما عنديش بزاف الوقت، دونك الا كانت لا فيديو كتهمكم بقاو معايا. اول حاجه نجربوها هو هاد لو فون دو تان اللي داير بحال هكا sous forme. Il est trop liquide. ندير في حوايجي عادي j'en fous partout. Regarde ça. La couleur اختاريت هي sur internet donc جات معايا. هادي لا تانت زعما هذا هو لو جون دو تانت اللي مولفه ناخذ، حيت كلشي حيت كان خاصني مثلا نجرب هادي باز دو تان. جي كومبليتمون زابي. لا تيكستور ديالها دايره بحال هكا فريمون ترونسبارونت. ما كتبينش فيها trop d'informations. 24 heures زعما elle garde la texture ديالها bizarre. je pense فيها silicone. ouais à voir واش دات شي رياكسيون ولا لا. مي باغ كونطخ البلايص اللي درتها فيهم فريمون ولاو ليس في لو توشي. اوه دابا نعاود ناخد فوندوتان. مفهمتش مزيان السيستم ديالو كيفاش. n'est pas complètement mat كما كيبان لكم، باقي شويه لومينو، ولكن الكوفرونس بانت لي مزيانه صراحه، ماشي فول كوفرونس ولكن مزيان. دوز لونتي سيرن هذا تيقولوا عليه سي لو دوبي ديال الطارت. سو بريزونط بحال هكا. راجي il est un peu épais. تقيله لا تكستور ديالو. je fais beauty blender. ah ouais il s'estompe صراحه rapidement. الصراحه الكوفرونس ديالو زوينه. ابخي لا ديسان افون واش يدخل لي في دوك لي ريدول وبزاف د الحوايج. ندير شويه على زون دو لوميير. اختاريت حتى هاد لا بودر من لا غام برو، ما عرفتش شحال خديت من لا غام برو من حاجه. المهم غادي نستعمل هاد لا بودر هادي اللي في لا كولور، ماشي لا كولور هادي اصلا لا تات يونيفرسال بحال هكا. هادشي فريمون خفيفه بزاف.
Elle est très très fine. Elle se voit à peine sur la peau. J'ai gardé donc le côté lumineux. Après j'ai utilisé la palette هادي. نخليكم كاع les prix juste à côté de chaque produit. نستعمل la palette هادي اللي فيها 3 teintes. ناخذ le bronzer vite fait. Ouh, il s'estompe rapidement. La couleur diallo jatni. Après c'est plus un bronzer qu'une poudre poche. J'ai des contouring. Et c'est ce que je cherche, donc ça me va. ناخذ شويه ديال البلاش. Ouh, oh putain, pigmenté. Mais ça me fait pigmenté بحال هكا. Ah ouais, vraiment pigmenté, mais ça me fait يكون بحال هكا. نجرب l'illuminateur. ماشي بحال لي زوميطار اللي كيعجبوني باسكو خفيف فريمون بزاف. parfois ديال هاد لو كوتي mais pour les deux poudres ils sont magnifiques. J'ai fixé mes sourcils بعد le petit kit Focus and Fix. كان حيتاش حليته البارح كان فيه واحد النتاف ديال الحجبان اللي حيت وفيه هاد لو بتي بانسو que je vais utiliser فيه 3 teintes ou la cire. صراحه عمرني ما استعملت هاد لو جون دو برودوي فاش كومونديتو كيسحابني غير يكون سي دي كريم مي سي دي بودر دونك ما عرفتش واش كيديروا البودر عاد لا سير ولا لو كونترير. المهم مي جو في اسيي نقولوا لي من بعد واش هي ولا لا. صراحه هادي اول ديسيبسيون ديال لا فيديو. يا اما ما عرفتش نستخدم البرودوي كيديروا لا سير قبل من لا بودر مي هاد لا بودر je la fous partout. C'est pas pressible la poudre. خفيفه بزاف كتقيسها كتفرست ليا هنايا. après ça me dérange pas parce que انا généralement كيعجبني واحد ليفي ناتورال في السوسي كما كتشوفوا ما كنتفهمش كيبقى عندي هنايا الزغب دونك ما كنبغيش ندير شي حاجه بريسي باسكو صامي هادو كيبانوا بزاف. غادي نفيكسي كلشي بلاصير واقيلا خصني دابا ندير لاصير. جو بونس لاصير حتى الاخر باش نفيكسي. سي بون فيس هاد لابازا بوبيير عرفتي شحال هادي شي 6 شهور وانا ما عنديش بازا بوبيير كاع لي فا بوبيير عاد فريمون حسيت بلوتيليتي ديالها باسكو كنت كندير مكياج ساعتين كامل هنا كيتكور دونك هادي فريمون غادي نعرف واش افيكاس ولا لا. سميتها ريفولوسيون برو وقيلا كنديرها بشي اورو ولا 2 اورو. بور لي زيو هادي فريمون دايره بحال النيكيد. هادي فوتوكوبي ديال لا نيكيد. غادي ندير واحد الحاجه خفيفه فريمون واحد ميم با 3 مينوت. دونك غناخذ هاد لي دو كولور مات وغنديرهم في لو كخ. تحت العينين اوسي. با ترو انتونس بحال في لينيكيد مي بون. غادي ناخذ هاد لا كولور شويه ان بو بلو فونسي ونحدد بها هنا. هو با ترو انتونس صراحه با ترو انتونس.
مي لقيت استامبون مزيان ماشي ما كيبانوش باسكو جي ديجا دي فاس دي فوا بحال اللي كديرهم بحال اللي ما كديرهمش. دونك نجي ناخد هاد لا كولور لومينوز غادي ندوزها. باغ كونطخ هادو لي ايريزي ils sont vraiment pigmentés. ouais بلا ما نفزقو لا والو il est intense. نديرو هنا الحلقة الأخيرة نجرب هي هاد الايلاينر لي البارح درت فريمون ان سواتش جيت في وباللي هاد الاشياء الغليظه فريمون ما زويناش. لانتونسيتي ديالو 100 وفاش كتجي تمسح مثلا كيتمسح والاخر كيبقى. دونك je suis pas très fan. Non, j'aime pas du tout. Il n'est pas intense, mais c'est très chouette. Non, bullshit هذا vraiment bullshit. ما بقاش سالف سطر واحد vraiment. بلوس معطلاش هادشي البنات تعصبت. غنمشي ليه الحال. هاد الايلاينر نو كومنتس. غادي ندير ماسكارا ديالي اور كاميرا باسكو ما عنديش ماسكارا جديده. دونك البنات اخر حاجه نديرها هي الروج على لافغ. خديتو في لا تانت keep crying for you. je l'appliquer vite fait. دونك انا نخليكم نتلاقاو من بعد بوغ ليفولوسيون ديال الماكياج. بنات سمحوا لي قبيله خرجت ما كملش لكم زعما موريتكمش مزيان مي فريمون سي اون كاتاستروف. ريغاردي باغ كونطخ الروج على لافغ واعر ما كنحسش براسي دايراه. صافي الي تقريبا 1 اور وانا دايره. اوغوزمون لقيت عندي واحد لايلاينر غادي نريكتيفي بهاد الحاله هادي. البنات كنت في بوز ديجوني كندير مونتاج لا فيديو وكتشفت ان ديك لابارتي اللي كنعطيكم لو بيلون فينال على لي برودوي ما عجبتنيش حيتاش اتوندي جي مي بوزي دون ان بتي كوين حيتاش جي يوتيليزي لي برودوي ابري واكتشفت ان بزاف ديال لي برودوي من بعد ما استعملتهم تبدل الراي ديالي عليهم. دونك غادي نعطيكم فيت في لا فيديو ديالي على كل برودوي. اول حاجه هي لا باز صراحه سي ان برودوي اللي ما نصحكمش به حيتاش ما لاحظتش ديفيرونس بحال كنديرها بحال ما كنديرهاش. جي ميم اسيي من بعد انني النص ديال وجهي هنا ندير لا باز وهنا ندير ما نديرش لا باز. لا توني سيتي لا ميم عادي في الاخر د لا جورني كيمشي الفون دو تان. بالنسبه للفون دو تان سيتي فريمون ان كو دو كور حيتاش من بعد وليت كنستعملو شاك جور. ما دايراش دابا باسكو ما دايراش فون دو تان كاع مي سيتي فون دو تان اللي وليت كنستعملو بزاف حيتاش لو روندو ديالو خفيف ما كتحسش به ثقيل على الوجه. لا كوفرونس ديالو كنتو كتقلبوا تدرجوا دي ديفو كبار ما ننصحكمش به ولكن الا كنتو كتقلبوا على هكا ديال شي حاجه ديال كل نهار il est vraiment parfait. لونتي سيرن سي ان كو دو كور
ما كنستعملوش كل نهار، مي كنستعملو في النهار اللي باغا فريمون لو غاردي لو يكون اليميني ويكون عندي لي سيرن بيان كوفري ما باينينش، حيت فريمون لا كوفرونس ديالو زوينه. و جو بونس هو اكثر انتي سيرن جربتو حتى لدابا كوفرون لهاد الدرجه، دونك ننصحكم به. لا بودر هي عجبتني في الاول، مي لو تروك اللي وليت كنلاحظ فيها باسكو في الاول مع استعملتها فيت في جي با في اتونسيون، ولكن كتخلي ماشي ترانسبارون، كتخلي شي بلايص بويض في الوجه وكتعطي داك لي فيم كيبانوا لك بلايص بويض فريمون بويض. دونك الا كنتو سمرين تقدر تعطيكم داك لي في ديال الوجه ان بو غري، ما عرفتش واش فهمتوني. دونك ما عرفت افوار في لي زوتر تانت الا كان عندهم دي تانت على حساب لا كولور، حيتاش لا تيكستور ديالها فريمون فين سوف كو كتخلي ديك البيوضيه. ان اوتر كو دو كور هي ديك لا باليت كونتورين اللي فيها بلوش هايلايتر و برونزر. هذه كنستعملها حتى هي كل نهار، وليت صافي كتجيني براتيك. كندير برونزر بلوش فيت في لوميناتور شوي با تري فان، كيعجبوني لي هكا. الا كنت ندير ان لوميناتور فو ميو نديرو هكا باين، مي سينون سا فو فاشمون لو بري ديالها غير بالبرونزر و البلوش. دونك فوالا لا باز بوبيير سيتي ان كو دو كور، حيتاش هي اللي كنستعمل دابا كل نهار. كيشدوا لي لا فاغا بوبيير ديالي مزيان، ما كيتحشاوش هنايا في وسط العين. زوينه بزاف، نصحكم بها. الثمن ديالها مناسب بصراحه، هي ناضيه. هذاك ديال الحجبان اوسي كنت كنقول لكم ما عجبنيش، مي فاش تعلمت نستخدمو ولا كيعطيني واحد ليفي ناتوريل لي سورسيل ديالي. دايوغ هو اللي دايره دابا، او كور دو لا جورني بيزارمون خاف ديك لاسيغ ما كتجمدش، ولكن كيشد نهار كامل. كنت شريتها كانت اون بروموسيون، شريتها بشي اورو فاصله شي حاجه. نخلي لكم السيت منين كنشري، راه كيدير ليفريزون جو بونس حتى في المغرب، ولا بغيتو تشريو منو كيديروا سوفون دي بروموسيون. حاجه اخرى لا باليت صراحه استعملتها شي 2 ولا 3 فوا مور داكشي، فيها دي فار مزيانين، دي فار ان بو مو. ديك الباليت الكبيره اللي كنت وريتكم نيت ديال ميك اب ريفولوسيون اللي فيها لي فار دايرين، هذيك صراحه كانت احسن. ماشي نقول لكم خايبه، مزيانه، ولكن ماشي ان كود كور بحال لي زوطر برودوي. باغ كونطخ لا غروس بلاك هي داك الايلاينر اللي حاولت نستعملو مورا داكشي سي بون تسالا. ما عرفتش انا واش وصلني برودوي خاسر ولا هو داير بحال هكاك، جيت فريمون ما عجبنيش. دونك الا كانوا شي بنات جربوه صدق ليهم، بوتيتر عندي انا البرودوي خايب، خليوها لي في لي كومونتير. لو روج عليف ان كو دو كور صراحه، حيتاش سام دون اونفي اني نجرب بزاف لي كولور في ديك لا غام، حيتاش كتحس به خفيف على الفم. سوف كو هو لا توني ديالو شويه ناقصه، ماشي بحال لي زوطر روج عليف. بصراحه انا ولفت ميم لي روج عليف ديال اناستازيا ديال سيفورا او بو دان مومون كيمشيو، دونك il tient moins مي ماشي شي ديفيرونس كبيره جونغ كديرو كيمشي ديك الساعه. دونك فوالا كان هذا هو لو روتور ديالي على كاع لي برودوي. حاولت ما نبقاش على ديك البروميير امبرسيون، نعاود نجرب لي برودوي باش حتى نتوما تستافدوا، سينون سا سير غيان نقول لكم مثلا واه هذا خايب، ولكن من بعد فاش جربته عجبني ومثال من بعد نقولها لكم. نتمنى يكون هذا النوع ديال الفيديو كيعجبكم. الى عندكم دوطخ مارك ولا اقتراحات اخرين على دي برودوي باش نجربهم، خليو لي في لا بار دانفو. جو سي كون في قالت لي نجرب البيوتي بلاندر ديال ماشي ليبونج اللي كدير الفون دو تان ديال ايف روشي، غادي نمشي نشريها ونجربها. الا عندكم دوطخ برودوي بغيتو نجربهم، خليو لي كلشي في لي كومونتير. نقول لكم تهلاو في راسكم بزاف، وما تنساوش تتابعوني في انستغرام، تابوناو، ديروا جيم، وتخليو لي ان بتي كومونتير. باي باي.